مريم، مرحبا بكم معايا فيديو جديد على القناه ديالي. الفيديو ديال اليوم غيكون اخر بوك اول على القناه لسنه 2018. كما قدرتوا تشوفوا في العنوان، البوك اول ديال اليوم كبير صراحه. شريت بزاف ديال الكتوبه، ولكن هاد الكتوبه اللي قدمتهم لكم اللي غنقدمهم لكم اليوم ما شريتهمش دفعه واحده. شريتهم تقريبا هاد الشهرين او 3 اشهر الاخيره. كلهم عمركم شفتوهم على القناه، داكشي علاش قلت نقدمهم في بوك اول واحد. نبغي نوضح بعدا قبل ما نبدا، وغنقدر نكتبها كاع في العنوان، بانه هذا بوك اول فقط ديال الكتب باللغه الانجليزيه واللغه الفرنسيه. يعني اللي ما كيقراش في هاد اللغتين ما كنظنش بان هذا الفيديو يقدر ينفعو بزاف. صراحه اول مره غطرى ليا انني ما نشريش نهائيا كتب باللغه العربيه. صراحه كاينين عندي بزاف في المكتبه ديالي اللي مازال ما قريتش، وهادو كاملين، هاد الكتب كاملين اللي شريت كانوا في الفتره ديال لي سولد، يعني التخفيضات، فاستغليت الفرصه. وثاني حاجه نبغي نقول، غتعذروني في هذا الفيديو غادي نهضر بالفرنسي، حيت كما قلت لكم غنقدم لكم كتب باللغه الفرنسيه، فعادي نهضر بالفرنسيه. فكنظن بان الفيديو اصلا غيكون طويل، داكشي علاش نحبس من الهضره. ويلا نبدا بعدا بالكتب باللغه الانجليزيه، حيت ما كاينينش بزاف. كلهم الا واحد فيهم اللي ما شريتوش من ال بي مكسيك، اما اللي بقى كامل من عند ال بي مكسيك، حيت الا كنتو متبعيني هذه واحد المده غتعرفوا بانني كنشري جميع الكتب ديالي باللغه الانجليزيه من عندهم. فكانوا دايرين تخفيضات واستغليت الفرصه. اول واحد كنت خديت هو إلينور بارك باي رينبو راول. هذا يلا ساليته السيمانه اللي فاتت، قريته وصراحه كان زوين بزاف. ما كنظنش بانني غندير عليه مراجعه قريبا على القناه، ولكن دابا نشوف نقدر ندير ليه مراجعه غير على صفحتي بالانستغرام، غتلقاوها في صندوق الوصف. صراحه المهم نقدر نقول لكم قبل ما ندير المراجعه تقدروا تعرفوا بانه عجبني وننصح به الناس اللي مثلا يلاه مبتدئين في اللغه الانجليزيه. الاسلوب ديال رينبو راول سهل بزاف وزوين. المهم هذه الروايه عجبتني بزاف، كذلك الغلاف عجبني، وحيتاش كما قلت لكم عجبني الاسلوب ديال الكاتبه، قررت نشري ليها كتاب واحد اخر اللي هو فان جيرل. صراحه عجبتني لا كوفرتور، عجبني الغلاف بزاف، ما عرفتوش كتشوفوا مزيان. ليديسيون زوينه، هما مقدمين لينا الشخصيات بحال هكذا، وكاين في الاخر بحال هكا. المهم ليديسيون زوينه صراحه. ما كانش يصحابني غيكون طويل حتى لهاد الدرجه، فكنظن بانني ما غنقراش دابا وسط السنه الدراسيه، غنستنى حتى للصيف، لانه هاد إلينور بارك قريته، هو صراحه عجبني واستمتعت به، ولكن حيتاش قريته وسط الدراسه وكان الضغط ديال القرايه، فمثلا كنقدر نقرا صفحه وصافي نغيب عليه حتى مثلا يومين عاد باش نقرا عاوتاني صفحه واحده اخرى. فما حسيتش به بديك الطريقه اللي كنت باغا، فقلت ماشي مشكل، غنخلي هذا ديال نفس الكاتبه ونقراه في الصيف، نقراه في دفعه واحده، ما يكون عندي ما يدار ديك الساعه، حيت انا متاكده غيعجبني، سمعت عليه غير اراء ايجابيه. وثالث كتاب شريت اخيرا هو اخر روايه ديال جون جرين اللي هو Turtles All the Way Down. صراحه كنت باغا ليديسيون اللي كاين هكا لو فون بيض، والكتابه هي اللي موني ما عرفتوش عرفتوها. المهم ما كنتش باغا هاد ليديسيون، ولكن ماشي مشكل، كانت في السولد وخديتها. المهم هو نقرا الروايه، لانه الا كنتو متبعيني هذه واحد المده غتعرفوا بان جون جرين رواياته كيعجبوني، ماشي ما كنصنفهمش ما بين الروايات ما بين احسن الروايات اللي قريت، ولكن كيبقى الاسلوب ديالو اسلوب اللي كنرتاح فيه. كاع الروايات اللي قريت ديال جون جرين ما فتش فيهم سيمانه، كيتقراو دغيا. فانا قاريهم للاسف باللغه الفرنسيه، كنت نفضل انني نقراهم باللغه الانجليزيه، حيت ديك الساعه فاش بديتهم ما كنتش كنلقاهم بالونجلي، فقلت نكمل هادشي اللي باقي مازال ما قريتش ليه باللغه الانجليزيه، وقلت نبدا بهذا. حتى هو سمعت عليه بزاف ديال الاراء ايجابيه ومتحمسه بزاف انني نقراه.
كنظن حتى هو غنخليه حتى الصيف باش نستمتع به مزيان. ونساليو باخر روايه باللغه الانجليزيه. هذه بوحدها هي اللي ما شريتش من عند ال بي مكسيك. نعاود لكم القصه ديال هذه الروايه. كنت مشيت لمدينه الرباط باش نمشي لواحد المكتبه، هي ماشي مكتبه هي غير بوكشوب، The English Bookshop، فيها فقط الكتب باللغه الانجليزيه. يعني تنقلت من هنا من الدار البيضاء حتى للرباط من اجل انني نمشي ليها ونكتشفها، وكنت دايره لكم فلوق داك النهار انكم زعما تكتشفوها معايا. فانا قبل ما نمشي عيطت وسولتهم واش حالين، قالوا لي غنحلو، ولكن مشيت حتى ما بقيتهم سادين، فبحال باش تكونوا مبرد على راسي شريت هذا من عند واحد البوكينيست واحد اخر، The Singles Game by Lauren Weisberger. عمرني سمعت عليه، ما عرف عليه حتى حاجه. عاوتاني الغلاف هو اللي جذبني، عجبني الغلاف وخديته، فرح حتى هو نقراه ونكتشف. فوالا كان هادشي هما الكتب باللغه الانجليزيه اللي شريت. دابا ندوزو للفرنسي. شريت بزاف لانه مؤخرا كنت كنشوف لي ستوري ديال واحد البوكستاغرامور اللي هو صفوان ريد، غتلقاو الصفحه ديالو على الانستغرام في صندوق الوصف، كيتحدث على الكتب باللغه الفرنسيه. وشفتو في لي ستوري ديالو دائما كيقول لهم مشيت شريت هاد الكتوبه، مشيت شريت هاد الكتوبه. وانا سولو قلت ليه زعما منين كتشري هادشي كامل، فين كتلقاه؟ قال لي بانه كارفور كانوا دايرين دي سولد في الكتوبه بمناسبه وقيله العيد ميلاد ديالهم او مناسبه راس العام، ما عرفتش. المهم انه كانوا دايرين كتوبه في لي سولد، ومشيت جوج المرات. غنوريكم داكشي اللي شريت في المره الاولى ومن بعد داكشي اللي شريت في المره الثانيه. لقيت شي حوايج زوينين بزاف وباثمنه رخيصه، كاينين كتب 9 دراهم، 16 درهم، 13 درهم. نوريهم لكم دابا. لقيت دي بون ديسيني هما اللي غنبدا بهم. في المره الاولى شريت غير جوج. شريت فرانكنشتاين رياسومبلي ديال بزاف ديال السميات. المهم ديما لي بي دي كانوا كيكونوا كاتبينهم بزاف ديال السميات. الصراحه اللي عجبني هما لي كولور و لا بي دي كيفاش مقدمه، الصراحه مرسوم زوين. نتمنى انكم تكونوا كتشوفوا، حيتاش انا ما مولفاش على لي بون ديسيني. يلا غادي نكتشفهم، واخا هي واحد النوع د القراءه اللي صراحه كنت باغا نكتشفها من شحال هادي، وعمرني ما لقيت دي بون ديسيني اللي فريمون بغيت نقراهم. فهذا الصراحه باغا نقراه ونكتشفوا عن قريب ان شاء الله. وشريت عاوتاني لا لون نو دو ماري سيلير اي إيلين راشكاك. فوالا عجبوني بزاف لي زيلوستراسيون، نتمنى تكونوا كتشوفوا. ولكن اللي فريمون خلاني انني نشريها هو هادشي اللي مكتوب هنايا اللور، نقرا عليكم. Un jour, ou plutôt une nuit, la lune, qui était alors une enfant, ennuyait assez d'aller toute nue. Elle alla voir sa mère, la grande et vaporeuse nébuleuse Voie lactée, et lui dit: Grande et vaporeuse nébuleuse Voie lactée, mère bien-aimée, je suis grande désormais, il est temps de me vêtir. Je voudrais une robe qui brille de 1000 couleurs dans la vie. Vraiment عجبني هادشي اللي مكتوب اللور، وصراحه جات دلا لير. اصلا اتكون كتقرا دغيا، ديما لي بون ديسيني كيتقرا دغيا. هادي ما عرفتش كتعتبر بون ديسيني او لا، حيت المهم كما قلت لكم هاد الجونغ باقي جديد عليا، ما كنقدرش نفرق ما بين لي بون ديسيني لي رومون غرافيك شنو اخر. المهم كاع هادشي اللي كيكون مرسوم ما كنقدرش نفرق لي جونغ. المهم عجبوني وخديتهم. دابا ندوزو لي رومون اللي شريت في المره الاولى. نبدا لكم بعدا لي ليفر دو بوش عاد باش نشوفوا لي غران فورما. في لو ليفر دو بوش شريت جوج ديال لي رومون. اول واحد هو دي زيو سي بلو دو غاث واليس برودر. المهم سمحوا لي على السميات. ها هو صراحه حتى هذا لو ريزومي هو اللي ما بوكو انتريغي، نقرا عليكم حتى هو. Mon frère Scott était le préféré de maman. Il avait les mêmes yeux qu'elle. Elle disait aussi qu'il y avait entre eux des affinités électives. Elle n'a jamais dit la même chose pour moi, sa fille. Si je parle au passé, c'est parce que Scott vient de mourir, accident de voiture.
Et moi, j'ai l'impression d'avoir perdu à la fois mon frère et ma mère car depuis, c'est comme si elles ne me voyaient plus. صراحة بغيت نشوف هذا الموضوع كيفاش يتعالج في هذه الرواية، خصوصا انه قصيرة بزاف، فيها 125 صفحة، فغنشوفو سكي سافا دوني. وثاني واحد هو غاتسبي لو مانيفيك دو اف سكوت فيتزغرالد. ما تصوروش شحال كنت باغا هاد لو رومان هذا، صراحه كنت باغاه اون انجلي ذا جريت غاتسبي، ولكن ما كتبش انني نقراه اون انجلي. فاش لقيتو قلت ماشي مشكل نقراه باللغه الفرنسيه. هو سي ان كلاسيك اللي داروا ليه اون ادابتاسيون سينماتوغرافيك. هاد لا كوفرتور ديال لو ليفر اصلا هي لا كوفرتور ديال الفيلم. جو بونس بانه تفرج في الفيلم شحال هادي اولا تفرج في شي شويه منه ما عقلتش، المهم ما بقيتش عاقله نهائيا على ليستوار، فانا مهتمه بانني نقرا الروايه على انني نشوف الفيلم. ندوزو دابا لي غران فورما. لقيت اون نوفيل دو جين اوستن اللي هي ليدي سوزان. صراحه جين اوستن حتى هي من شحال هادي وانا كنت باغا نقرا ليها، حتى هي اونكور اون فوا اون انجلي، ولكن عمرني لقيت لي رومون ديالها، عمرني ما لقيتهم. فاش شفت هذه قلت ماشي مشكل نشوف اولا لو ستيل ديالها كي داير. كيما قلت لكم هذه اون نوفيل يعني قصيره، نشوف لو ستيل ديالها كي داير واش غيعجبني ولا لا، وديك الساعات نشوف لي رومون الاخرين ديالها. شريت 3 رومون غران فورما شي لي زيديسيون اشيت. ندير لكم بجوج اللي شريتهم غير على قبل لا كوفرتور، فوالا ضروري. شريت une irrésistible envie de secret de Meg Cabot, voilà, la couverture عجبتني صراحة. وشريت les filles de Brooklyn de Jessie Elliott، voilà. صراحة في الأول قريت شفت les filles de Brooklyn يسحبني واش la fille de Brooklyn de Guillaume Musso، قلت واش داروا لها شي كوفرتور جديدة، ساعة هي les filles de Brooklyn، و فوالا كانوا رخاص خديتهم وعجبوني لي كوفرتور ديالهم. اما اخر وحده اللي هي لا سورسيير دو برانس ايلاند دو كيندال كولبر. هذا حتى هي encore une fois le résumé m'a beaucoup intrigué. نقرا عليكم. Toutes les femmes de ma famille sont des sorcières et chacune possède un pouvoir particulier. Ma grand-mère sait lire les émotions et apaiser les passions les plus intenses. Ma mère peut influer sur l'amour et la tendresse. Mon don à moi, c'est d'interpréter les rêves. Jamais je ne me suis trompée. Or, je viens de rêver que je me noyais dans mon propre sang. Et cela ne peut signifier qu'une seule chose. Quelqu'un va me tuer. صراحة باش قريت لو ريزومي خديتها. صراحة جو بونس بانها غتكون زوينة بزاف. وفوالا هادشي اللي شريت المره الاولى. ندوزو المره الثانيه. فاش رجعت رجعت السيمانه اللي فاتت ولقيتهم ما زادوش بزاف صراحه، ولكن لقيت شي حوايج خصوصا في ليفر دو بوش نوريه لكم دابا. بحال المره الاولى نبداو بلي بون ديسيني. شريت استher à les pieds sur terre de Fred L. Les éditions Talon Haut. C'est une collection اللي سميتها لي با باغاي اللي كيما كاتبين هنا في لا كوليكسيون في هاد لا كوليكسيون كيديروا les aventures truculentes de personnages pas comme les autres qui font une force de leur différence. بحال هاد البيرسوناج اللي عندنا هنا عندها رجليها كبار، فغنتبعوا لي زافونتور ديالها. حتى هذا لي زيلوستراسيون ديالو زوينين، حتى هو جو بونس غيتقرا دغيا. وشريت Zora et les dunes bleues de Javier Sobrino et Alfonso Ruano chez les éditions Le Sorbier. صراحة فاش قريت هادشي اللي مكتوب اللور خديتها نقراه عليكم. Maman, à quoi ressemble la mer? La mer est un désert, mais avec de l'eau à la place du sable. Maman, je voudrais voir la mer. C'est loin, tu sais, c'est si loin. صراحة عجبني هادشي اللي مكتوب. غنتبعو لي زافونتور ديال زورا اللي عايشة في الصحراء و الغيف انها تمشي للبحر وتشوف البحر. فبعدا لي زيلوستراسيون زوينين بزاف صراحة. جيسبر تكونوا كتشوفوا. نعلم نوريكم شويه، منوريكمش بزاف باش ما نسبويليش عليكم ونسبويلي على راسي. فوالا
وجي ات دو لا لير. واخر وحده خديت هي هذه أليكس دو كاليسنيكو شي لي زيديسيون انك. فوالا وهذا سو بريزونط بحال هكذا. عجبوني لي الطريقه باش مرسوم و فوالا جو بونس هو غيتقرا دغيا. دابا ندوزو لي رومون. كما قلت لكم شريت بزاف ديال لي ليفر دو بوش. بعدا غنوريكم شريت دو كلاسيك. شريت اوجيني غروندي دو اونوري دو بالزاك. شريتو سويت على ريكومونداسيون ديال ماما. قالت لي قراتو شحال هادي وكان زوين فصافي خديتو. كنت قلت لكم بانني باغا نولي زعما شويه على لي كلاسيك فخديت هذا حيت ما عندي حتى شي واحد ديال اونوري دو بالزاك. وخديت عاوتاني دو لا تير على لون دو جول فيرن حتى هو ما عندي ليه حتى شي حاجه فبغيت نكتشف لو ستيل ديالهم عن طريق هذه دو رومون. وعاوتاني شريت ان رومون اللي ما عارفه عليه حتى حاجه جوست قريت لو ريزومي وقلت يقدر يكون انتريسون. جو بونس بانه ان رومون بوليسي واقيلا اللي هو مينوي 13 لا كوريفو دو جان نيكولا فاشون. هو شريت بوكو دو ليفر دو بوش يا اما دي ساغا او لا دي ديبيو دو ساغا. غنوري لكم بعدا لي ديبيو دو ساغا باش نوري لكم واحد لا ساغا كومبليت اللي شريت لو توم 1 دو ابوندون دو ميغ كابو. صراحه فايت السمع عليه شحال هادي فاش شفتو خديتو واخا مالوغوزمون ما كاينينش. جو بونس بانه فيه 3 طوم ما كاينينش لي طوم الاخرين وصراحه خايفه انني زعما نقراه ويعجبني وما نقدرش نلقاه زعما ما نقدرش نلقى الكماله ديالو ما قلت المهم نزعم ونجرب. خديت عاوتاني لي دو بروميير طوم دو ويكا دو كيت تيرنان. المهم ها هو لو طوم 1 وها هو لو طوم 2. هو نورمالمون فيه 3 طوم انا لقيت غير هاد جوج ولكن لقيت اون ساغا كومبليت اللي هي هادي لو بيزي دو لونج بلاتي باديه بلو طوم 3 لو طوم 1 لو طوم 2 اي لو طوم 3. حتى هذا كنت سمعت عليه شحال هادي في بوكتوب دي زافي لي زوينين وفاش لقيتو خديت لو سول غران فورما هو هذا لونفون بابيون دو غابرييل ماسا شي لي زيديسيون اشيت. كنت شفتو في المره الاولى وصراحه ترددت انني ناخذه ولكن في المره الثانيه زعمت عليه وفاش قلبته هنا لقيت بانه لي باج كحلين حتى شفت الوسط لقيت بانه ديما في كل شابيتر كيديروا بحال هكا وفي كل بارتي كتبريزونطا بحال هكا ليديسيون زوينه و جيسبر انه حتى الرومون يكون زوين. فوالا كانت هذه لا فيديو. جيسبر انني نكون وريتكم كل شيء. كما شفتوا شريت بزاف ولكن المهم ماشي مشكل. قولوا لي الا كنتو قارين شي واحد في هاد لي رومون قولوا لي الراي ديالكم في التعليقات وما تنساوش تضغطوا على لايك الا عجبتكم لا فيديو بيان سور واشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. كانت معكم مريم قراءه ممتعه.